من الطغيان العقلي في زمننا هذا ممن يريدون أن يتدخلوا في خلق الله ليحكموهم بغير شرع الله. وإن أبسط حقوق المخلوق أن يحكم بنصوص الخالق، ولا لا؟ إذا صنع الإنسان، أنت لو تشتري لك أي أمر، قطعة أثاث تريد أن تركبها، تبحث عن الكتالوج، والكتالوج تجدها معها لأن الصانع وضعها معها. أحبابي، الله أنزل كتابا ليكون دستورا لعباده يتحاكمون، ولكن أفحكم الجاهلية يبغون. فإن من الطغيان أن يعتقد إنسان أنه أقدر على تسيير الخلق من الخالق، فيقترح قانون وضعي، يقتنح مبادئ أرضية تحكم عباد الله، ألا يعلم من خلق. ولذلك أحبابي، هذا من صفات الطغيان التي دبت عند بعض الناس.